Assalamu alaikum, Mazoul Fillaoun Matahalled. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Cette la vidéo, le sujet c'est les biens algériens à l'étranger. Les biens algériens à l'étranger, où il y a certains journalistes algériens qui ont déjà à ce sujet. Moi, personnellement, j'ai parlé de ce sujet il y a pratiquement 1 an et demi, les premières vidéos, où j'ai fait comme une vidéo détaillée. Ou depuis ما كان حتى حاجه بوجات ويعني مازلنا نشوفوا في عدم الحركه c'est-à-dire l'immobilisme تاع لي زوتوريتي تاعنا. انا ماذا بيا كجزائري لا دبلوماسي تاعنا باسكو هاد بيان appartiennent لوزاره الخارجيه c'est-à-dire au ministère des affaires étrangères. ماذا بيا لا دبلوماسي تاعنا تعطي une impulsion pour donner vie لهاد لي بيان هادو parce que راهي كارثه c'est-à-dire لازم نديرو ماشي une commission ما نقدروش نديرو 1000 فوي ادمينستراتيف يعني 1000 فوي اداري طالعين بها ادمينستراسيون تاع في ادمينستراسيون. ماذا بيا on donne هاد الدوسيي هذا à des associations نديرو une association ولا des associations existantes وين الناس فيهم يكونوا يخدموا بكل نزاهه parce que c'est des biens à millions d'euros et à millions de dollars. ونسيو نقتبسوا ونخرجوا حاجه مليحه من هذا الرزق الجزائري الكبير والعظيم اللي عندنا في الخارج. داكو حبابنا قبل ما نتطرق لهذه النقطه كاين واحد هذاك دياسبوزيتوار دار واحد لا بوبليكاسيون زعما قال لك وين الحيوان هذاك نبيله دار بوبليكاسيون قال لك باللي المروك زعما لو ديفلوبمون او نيفو ديفلوبمون il est classé mondialement. هاد الحيوانات الاليفه المخزنيه الخزستانيه يكونفوند باسكو ما فواياجاش. لو كان فواياجا اترافير لو موند لو كان راح وحوس وشاف بعينيه وشاف يعني واش كاين في الارض هذه اللي خلقها ربي mais il ne peut pas avoir ce discours. Il confond le développement humain ou le développement des infrastructures pour les habitants يعني البنية التحتية الديفلوبمون تاع البنية التحتية للأشخاص والعباد في البلاد هذيك مع il les confond يعني خلطهم مع le développement touristique des infrastructures touristiques. ورا واحد التصويره في البابليكاسيون ديك تاع اون مارينا وين كاين لي يوت وما يشبه. هذوك لي يوت على حسابكم مديورين للشعب مديورين للمم للقور les étrangers اللي يجوا عندهم les touristes ou les oligarques marocains, quelques millionnaires et milliardaires marocains, les عندهم اليخوت où ils peuvent se permettre d'aller dans ces marinas وين تستهلك مانيش عارف انا تضرب un repas avec des dizaines et des dizaines de dirhams si ce n'est des centaines. يعني الناس هذوما ils confondent التطور en général والتطور تاع البنية التحتية تاع التوريزم داكوغ في مجال السياحة. نعطيكم دي زيكزومبل. تروح للمكسيك وما رأيكم في المكسيك؟ أنا كنهضر لكم على المكسيك بلاد كيما يقول لكم وين الشعب فيها فقير مالغري كو سوا ان غون بيي عندهم ان غون بي بي بصح عندهم الغاشي بزاف وعندهم دي كارتيي ديفافوريزي مي سي ان تروك انكرويابل. عندهم دي بيدونفيل داكو عندهم كيما يقول لكم القرابه كيما نقولوا حنا عندنا في المكسيك كارثه. بصح تروح لي زوندروا توريستيك تروح من جهه كونكون ولا هاد المناطق هادو تشوف لي زوتيل تشوف لي مارينا تشوف لي بلاج كومون سون اميناجي وتشوف يعني الشيء اللي دايرينو بور لي توريست تنخلع تقول يا دو مكسيك. تروح مثلا نزيدكم ريبوبليك دومينيكان بلد فقير جدا هي جزيره وين الشعب فقير جدا لو نيفو دو في اي اكستريمون با سي ان دي بيي لي بلو بوفر او موند. تشوف الشعب واش عايش برا واش ياكل واش عندهم ساكن ما عندهمش ميم با توتا ليغو داكوغ c'est-à-dire الزيغو ماشي مراكوردي مع الديور حاشاكم مازالهم يديروا في الساشيات وفي الخرش. وتروح تشوف لي زوتيل 5 étoiles en bord de mer destinés للسياح الاجانب اللي يجيبوا العملات تنخلع تقول سي با بوسيبل. انت كي تلحق ريبوبليك دومينيكان يرفدوك من لوتيل يديوك بلا نافيت هذيك تروح لوتيل تاعك تشوف لوتيل هذاك تنخلع تقول سي با بوسيبل راني في جنه فوق الارض. بصح سي تو سور على الاكستيريور تروح لي فيلاج il est vide. كارثه. لا كريميناليتي البروستيتيوسيون حاشاكم الوسخ l'éclairage على ربي لي زوبيتو اذا مرات تهردت فيك يعني جو دير
ne confondez pas le développement تاع les autochtones السكان المحليين le développement destiné aux touristes. هادو الحيوانات المغربيه. C'est-à-dire تشوف لي مارينا تشوف مراكش les endroits touristiques في المروك tout est peint, tout est propre, tout est beau, tout est éclairé. تحكم فيراج تخرج من السونتيي باتو تخرج un petit peu vers une petite ruelle ولا تنخلع تشوف الفقر والجوع والعراء والحفام. Faut pas confondre حبابنا développement destiné aux touristes. D'accord, توما بلادكم بلاد touristique, vous avez investi le tourisme باش touriste كي يجي يلقى حاجه شابه حاجه نقيه بصح touriste n'est pas fait باش يروح لي رويال تاع كازابلانكا ولا رباط ولا مانيش عارف لي زوتر فيل وين كاين الظاهره هذيك تاعكم هذيك تاع تشرميل والناس يضربوا بالسيوفه ولاسيد داكور ويقطعوا لحمهم بالاخر لي كارتي بوبولير ماروكا. ما عندكمش ديفلوبمون كيكون الاحياء الشعبيه ما كاش يا بلو دو غوربي يا بلو دو بيدونفيل لو توت ليغو الطرق نقيين والترونسبور متوفر لي زيكول متوفرين افيك لي كونتين سكولير الحمايه متوفره بارتو. هذا هو لو ديفلوبمون. هذا واش حبيت نقول لكم يعني لي انفراستركتور تاع لا سونتي دي ديسبونسير ولا دي بتي زوبيتو ديستيني لو بوبل. انتوما كلش مديور للتوريست لي مارينا التوريست يا حيوان داكوغ. الماكله الشابه لي بو ريستورون للتوريست ماشي للمروكي اللي يربح 2 فرونسيسو. داكوغ قبل ما نطولوش في هذا لو سوجي هذا نولوا السوجي تاعنا تاع لي بيان الجيريان على ليترونجي. على بالكم حبابنا درت انا هذيك لا فيديو اللي جو سي با سي elle existe toujours قصرنا قلت لكم لو سالو سيتادير التطور نتاع الجزائر جو مانتيان يعني ندقق مليح في هذه النقطه هذه. التطور تاع الجزائر يجي من الجاليه الجزائريه المثقفه اللي في الخارج. يعني نتفاهموا مليح الجاليه الجزائريه المثقفه الجاليه الجزائريه الليتري اللي عندها لي ديبلوم واللي تخدم في دي دومين وين عندنا حنا اون كارونس. مانيش نقول لكم الجاليه الجزائريه هذيك اللي ما تصلح لوالو والمشاكل وكي نو فيكول او ريان دو تو يا سيتادير داو لي ديفو تاع الكوار وداو لي ديفو تاع العرب ما يصلحوا لوالو. عندنا فئه من الجزائريين اللهم يعني لي بي اوروبيان هادو ما يطلقوهمش علينا يشدوهم. هادو جو دي يعني تو دو سويت الناس اللي فهموني اللي راحوا لسيغتان غروند فيل في فرنسا على بالهم دو كي جو بارل. والناس هادو ما سي سو سونت فيزي الله يسهل. عندنا واحد الفئه من الجايليه خاوتي نورمالمون نعطيو دراهم حنا لهاد البلدان قال ترحم باباكم قارديوهم عندكم ما تلقوهمش علينا باسكو لو كان يطلقوهم علينا صدقوني كيما يقول لكم عندهم كاع العيوب تاع الارض ما يحشموا ما يقادروا ما مربيين يسو كخوا تو بيرمي. الناس هادوما كيما يقول لكم ما يصلحوا لوالو ما كان لا انتاج لا انتاجيه لا قرايه لا فهمه لا هضره مسقمه يا غيان دوتو. عندنا فئه من الجاليه تاعنا راهم دايرين لنا بليزير داكور دايرين لنا بليزير هاد لي بي اوروبيان كي راهم شادينهم عندهم. وعندنا اون باراليل جاليه تبارك الله ناس قاريه ناس خدامه ميم اللي ما قاريش يعني كي نا با في ديتود يونيفرسيتير تلقى عنده صنعه ولا اون كاليفيكاسيون اكسترا اوردينير اللي معترف بها في اوروبا. ستادير الناس معترفين بالحرفه تاعو والخدمه تاعو. وحنا هذيك الخدمه هذيك عندنا اون كارونس فيها باش نديروا لي بون ولي ليان بين لي سوسيتي الجيريان الشركات الجزائريه والجزائر ككل اللي عندها ان بوزوان تاع هذه اليد العامله المختصه وهذا الادمغه الجزائريه. لازم لك تكري دي بون بيناتهم واحد الانسان كتب لي قال لي نعطيكم امثله قال لي تسلا وعلاه ما نديروش حنا فيكول الكتريك كيما تسلا ونديفلوبي ومنا تسلا حبيبنا تسلا كومون يفونكسيون. تسلا على بالك تدخل عند تسلا داخل شركه تسلا في الولايات المتحده سورتو بالمركز الدراسات تاعو لو سون دو ريشيرش تاعو الابحاث في كاليفورنيا سيليكون فالي بالضبط. على بالك واش تلقى داخل تلقى بالك الي 2% دامريكان داخل تلقى 2% دامريكان تلقى الهنوده تلقى العرب تلقى دي باكستاني تلقى دي شينوا تلقى دي جابوني الراسات كاع il les a réunis parce que هاد الولايات المتحده بالاخص ولي بي انجلو ساكسون فاقوا لواحد الحاجه
فاقوا باللي ان بيي دوني بلاد معينه impossible هذيك البلاد تكون بيرفورمون دون تو لي دومين سي ني با بوسيبل مستحيل تلقى بلاد ان بيي دوني يميتريزي كاع لي دومين دائما تا بوزوان دان ابور اكستيريور سواء في الدومين دو كونسلتينغ سواء في الدومين تاع يعني كيما يقول لكم لو سافوار فير مانويل. كاين بلدان عندهم لا هاي تكنولوجي بصح الخدمه تاع اليد ما يعرفوش دوك يجيبوا ناس. كل بلا ما كان حتى بلاد ال بو ريونير كاع لي كومبيتونس سي امبوسيبل. دوك واش يديروا الشركات الامريكيه عندهم دي شاسور تيت دو تيت يروحوا يجيبوا الناس من الهند. قال جيب لنا انفورماتيسيان بروغراماتور من الهند جيب لنا واحد اللي يعرف يخدم مثلا لي بيلا كومبوستيبل هذوك. قال سمعنا بواحد الجابوني اون تيت دار اون تيز روح جيبوا بالجابون. خص معنا واحد الشينوا سبيسياليزي في لي كابل باغ اكزومبل اوبتيك فلاشي نروح جيبو. اون فيت هذا هو لو فونكسيونمون تاعنا حنايا جزائريين اوني تري اتاشي مرتبطين بزاف بالسياده الوطنيه. ما نحبوش لي زيترونجي يدخلوا روحهم عندنا داكوغ يا با سوسي. بصح اسكو الجامعات الجزائريه والمعاهد الجزائريه وليكول الجيريان ا فورمي لي الجيريان دون تو لي دومين و اسكو on maîtrise كاع لي دومين du bas niveau jusqu'au haut niveau. C'est impossible. عندنا حوايج في الجزائر نديروهم très bien والجامعات الجزائريه والمعاهد ولي زيكول الجيريان لو فون très bien وعندنا دي دومين نحبسهم. صدير تطلع تحبس. نهار اللي تحوس دير tu finalises un projet ما تلقاش الناس اللي سبيسياليزي في لا فيناليزاسيون ولا ميزون براتيك دان بروجي. داكوغ تقدر دير بوحود تحبس تلحق واحد الدومين واحد ان دوغري ان ايشلون. قال او دسو ما عندكش. دي فوا يكون عندك لو دسو يكونوا عندك كاع الدكاتره والمهندسين داروا واحد الاشياء عجيبه وغريبه في اللابوراتوار. بصح كي نهار تحب تطبق تو باس على ليشيل اندستريال تحوس على لي تكنيسيان اللي يديروا لك لو مونتاج دون لي بون براتيك ويديروا لك يطبقوا لك هذيك ليدي تاعك في التيرا ما تلقاش. سادير حنا هذه لا كارونس تاعنا في الجزائر. هذا هو المشكل تاعنا. عندنا ناس تري او نيفو يفهموا في واحد الاشياء يقدروا يخلقوا لك اشياء جميله بصح اللي تحتهم ما كاش. ودي فوا كاين تحت واللي فوقهم ما كاش. ودي فوا في الوسط لي جون كي فون لا جونكسيون بين لوفريي والمهندس التقنيين ما كاش. كل مره تحبس في ان دومين. سي بور سا كي بوكو دومين في الجزائر ما افونساوش. فدي يخدموا لا باز بصح كي يحب يافونسي يطلع اون بويسونس لا مونتي اون بويسونس دو سكي لا برودوي ما يقدرش يحبس. حنا الجزائريين ما عندناش ما نحبوش نجيبو شناوه الهنوده نقولوا يا سيدي هذه في عقليتنا اوني كوم سا داكور. صار لنا كيما عندنا اون مونتاليتي هكذا سي الجيريان. الجزائري تقول له نديرو مركب يعني الصناعه منا ونجيبو كاع الراسات ما يحبش. ما عندناش لا مونتاليتي. لي زونغلو ساكسون لي زاميريكان لي زونغلي عندهم هاد العقليه. واش نديرو؟ عندنا اون اوتر شونس عندنا ان اوتر لوفي. وشنو هو سك عندنا 7 ملايين جزائري منتشرين في الكره الارضيه. 7 ملايين جزائري راهي بلاد كومبلي راهي كتب الشعب الليبي منتشرين في الارض. في هاد 7 ملايين نصهم ايماجينيفو قلت لكم كاين نص ما يصلحش. انا نضمنها لكم كاين نص ما يصلحش ماشي غير في باب القرايه ولا باب يعني جو بارل با دو جوست دو كوتي يعني ايتود. لا غالب كاين ناس ما قراوش انا نعرفهم بصح تربيه وخدمه ويخدم بدراعو ويزون دون فولونتي دو فير. وناس تبارك الله رباو ولادهم يعني هو تلقاه ما قراش بصح ولادو طلعوا تري اون نيفو يعني علاه من باب التربيه ليدوكاسيون. بصح عندنا فئه من الجزائر ما تصلح لوالو لا تربيه لا قرايه لا خدمه لا والو. هذوك هذيك الفئه هذيك جزائريين سي با بور اوتون كو نهمشوهم ولا يعني نحطوهم دو كوتي. سي دي الجيريان كيلكو سوا يعني لور نيفو ولا كيلكو سوا يعني لور بيرسوناليتي ولا لور ايدوكاسيون جزائري. مي ولكن حنا واش يخصنا هذوك 3 ملايين. ايماجينيفو 3 مليون سي انورم. هاد 3 ملايين تاع الجزائريين اللي عندهم دي كومبيتونس في الدومين تاعهم داكوغ. يعني العالم مستعرف بهم. تلقى دوله كبيره نعطيكم دي زيكزومبل. كاين جزائري في النرويج يخدم عند اكبر شركه نرويجيه تاع التنقيب في البحر. تنقيب على البترول واشياء من هذا القبيل. سي ان شيف دو بروجي كبير بزاف. دكتور الله يبارك. عندنا الجزائريين دون تو لي دومين. هاو جزائري ريسامون il a été nommé PDG تاع اون سوسيتي كيما يقول لكم بتروليير كبيره
عندنا جزائريين عندنا دي كومبيتونس دو تري تري هو نيفو في الجزائر. حنا يخصنا هاد 3 ملايين. هاد 3 ملايين انا عطيت ان لوفي يا لونتون لي زابوني شفاو وقلت لكم القنصليات الجزائريه في الخارج عندنا دي كونسولا براتيكمون بارتو دون لو موند. واش يخصهم القنصليه؟ واش يخصهم يا حبابنا؟ تخصهم يدومونديو aux الجيريان، يسقسيو الجزائريين كي يجي يدير كوارتو، كي يجي يدير لي ديمارش تاعو ادمينستراتيف. قال جيت دير لي ديمارش يسقسيك وشنو هي لا فونكسيون تاعك، وشنو هي لا فونكسيون، واش تخدم حبيبنا. داكور عندنا جزائريين عنده ناسيوناليتي الجيريان، باسبور الجيري ولا عنده 2 3 باسبور، يلحق للكونسولا يرفد كوارتو يروح ما على بالهمش كاع واش يدير. بالك الانسان هذاك يخدم في جاسوس في البلاد هذيك، يخدم بور لو كونت تاع البلاد هذيك، بالك نسحقوه. عندنا جزائريين يخدموا دو تو لي دومين، ما يسقسيوش يعطيو له كوارتو يروح، غير يدومونديو لو جوستيفيكاتيف دوميسيل، تصاور اكس دو نيسونس تاع بابا تاع يما 2 3 بابي هكذا ويروح. وعلاه الجزائر ما ديرش ان فيفيي، دير ان فيشي انفورماتيك، فيش دو ميتي بار ميتي تاع الاداره، اداره تاع مثلا باتيمون تاع الصناعه، البحث العلمي، دير 5 6 fichiers. Les informaticiens algériens en fait sont capables de le faire, d'accord, des viviers, c'est ce qu'on appelle un vivier, qui تجي exige لك قال باش ترونوفلي كارت كونسولير، ترونوفلي حوايج من هذا القبيل، تجيب له une attestation de travail تاع واش دير نتايا، سينو ما يعطيكش كوارتك. Le recensement, je veux demander un du recensement تاع les compétences algériennes. تجيب له انت هذاك الاخر يطابي مثلا جو سي با انايا مثلا انجينيور اون اغرونومي، تك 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 لادريس تاعك وين تخدم كاع يعني ليطا سيفيل تاعك فاليدي، يروح الدوسي تاعك يروح لهذاك لو فيفيي تاع فلاحه، يدخل داخل داكو، عندهم الادريسات تاعك، نيميرو تليفون تاعك، الشركه اللي تخدم فيها، النيفو تاعك، كاع يعني كاع المعلومات تاعك. هذا في شي حنا نستعملوه وعلاه نقول لكم ندقق عليه، نستعملوه بور تريي، c'est-à-dire ministère des affaires étrangères à un moment donné يتريي هاد الاشياء، يبعثهم لشاك مينيستير. قال وزاره الصناعه نبعثوا لها les 300,000 Algériens de haut niveau في l'industrie dans tous les domaines industriels، نبعثوا لوزاره الصناعه. قال في الاغرونومي نبعثوا لهم لو فيفي تاعنا، ولا يبوف لو كونسلتي هما اون لين، يكونسلتيوه. قال تيا، قال عندنا جزائري مثلا مانيش عارف انايا يخدم في يعني في دومين اغريكول بالضبط في لا فيليير بلي في الكندا، عند ان غرو برودكتور عند مونسونتو ولا جو سي با ولا قال هذايا انسان فوالا وين راهو منا جزائري اصله منا واش دير. قال هذا سحقوه يفيز هذوك الجماعه اللي مسحقينهم اللي على بالهم باللي يصاف دي شوز اكسترا اوردينير، يصاف سو كي سترامبال في الدومين هذاك. قال يعاودوا يبعثوا للمينيستير دي زافير ايترونجي، المينيستير دي زافير ايترونجي يبعث القنصليه تاع المنطقه هذيك تاع الانسان هذاك، يبعثوا له ان كوري. قال حبيبنا رانا عارضينك تو فري بيي، اون تانفي تو فري بيي، ارواح مثلا انت وتجيب المراه تاعك سي تو فو ان ويكاند دو كولوك، جيب ولادك كاع ولاد حاب نكريو كاع اوتيل كومبلي في المنطقه هذيك وين اون ا ريوسي ا ريونير باغ اكزومبل 30 ولا 40 ولا 50 كومبيتونس الجيريان اللي يقدروا يجوا لهذاك لو كوان هذاك. قال روحوا تو كومبري الكونسولا يباي يفو باي لو ترونسبور، يخلص لكم كلش، روحوا نديروا اجتماع وجاي ان ريبريزونطون من مينيستير دو لاندستري تاعنا من الجزائر، يجي يانيمي معاهم ان فورم ان كولوك. واش يصرى لداخل؟ ايشونج دو كارت دو فيزيت، ايشونج دو كارت دو فيزيت، يعطيو لا بارول للناس هذوما، ميكرو يدور بوندون لو ويكاند هذاك ولا الميكرو يدور، الناس تهضر تعطي دي زيدي، لي جون فون ايشونجي، لي جون فون كيما يقول لكم اديري ا اون فوي دو روت، ا اون فوي دو روت، لي هاد لا فوي دو روت هذه تقدر ا تيرم دون 1 an 2 ans نكريو اون باسريل اكسترا اوردينير، ستادير هاد الناس هذوما هاد الناس جو سوي بيرسوادي بلي تلقاو ان بورسونتاج فيهم مينيموم 50 60% منهم، بالك كاين 30 40 ما يقبلوش، 50 60 اكسبتورون دو دوني دي فيسيل اي دي تويو سيريو للجزائر في سيغتان دومين، داكور. وكاين منهم بالك يزاكسبتورون ميم دو فونير فيزيكمون للجزائر، كاين بزاف انا نعرفهم كانوا حابين يديروا هادشي، داكور حبابنا. سادير فو كريي لي باسريل من بين لي زيدي بور كريي لي باسريل هادوما. L'idée, voilà le titre de la vidéo, comme les biens algériens à l'étranger. على بالكم عندها الجزائر
وشركات جزائريه مثل سوناتراك، مثل لا كاس الجيريان دي روتريت، مثل لا سوسيتي سيفكس ولا سافكس تاع كي جير لي فوار الجيريان، عندهم مباني وعقارات ودي زونغار ودي ليو دو ستوك، عندهم دي تروك اللي ما تقدروش تيماجينيوهم في الخارج. داكو حبابنا عندنا دي شوز اكستراوردينير. مثلا سوناتراك في كاع لي بيي ولا عندها دي فيليير عندها دي زيمابل تاعها. ايماجينيو عندنا دي زيمابل في مصر تاع سوناتراك، عندنا دي زيمابل مغلوقين، كاين اللي اكسبلواتو كاين مغلوقين. عندنا دي زيمابل في العراق، عندنا دي زيمابل في ليبيا، عندنا دي زيمابل في اسبانيا، عندها دي زيمابل في الطاليان، في سويسرا، بارتو. هذه غير سوناتراك. سافكس هذيك لا سوسيتي تاع لي كيفاش يعيطوا لها organisatrice des foires en Algérie, عندها des biens ou des immeubles ou des appartements partout حبابنا, dans différents endroits. D'accord. La caisse des retraites عندها des biens في فرنسا. عندنا هنا في فرنسا برك. D'accord. En France, la caisse des retraites مع je crois la CIFEX عندهم à peu près واحد une soixantaine de biens immobiliers de très grande valeur في فرنسا مغلوقين. هذه ما نحكيش على les biens نتاع les consulats هذوك تاع المينيستير des affaires étrangères وحده. المينيستير des affaires étrangères عنده تلقاو عنده ان ايموبل وين كاين قنصليه في المنطقه هذيك وعنده 3 4 5 6 فيلا في الكوان مغلوقين. C'est-à-dire c'est des centaines. Ministère des Affaires étrangères فرنسا واش عنده وفي لي زوتر بيي في سويسرا مثلا في جنيف مثلا في برلين مغلوقين. Imaginez-vous عندنا دي بيان مغلوقين. عندنا في فرنسا هنايا مثلا كاين لو شاتو دو جولون هذاك اللي درت لكم عليه السوجي وكاين دوطخ جورناليست هضروا على الشاتو هذا قبليه. لو شاتو دو جولون هذا فيه ابوبري فيه اذا ما خفتش نكذب واقع 300 هكتار. فيه 300 هكتار دو تير يعني فيها دي زوليفيي فيها يعني دي زاربر داغروم ومنا في لا كوت دازور من يعني اونتر مارسي à l'intérieur de Marseille شويه داخل في مارسي فيه 300 هكتار وفيه 7000 متر كاري دو باتي قصر كان ساكن فيه اخوج نابليون هذايا القصر هذا ونابليون لوي ميم ا سيجورني في هذا القصر. فيه دي زيكوري فيه اون تري غروند سال دو ريسبسيون فيه لي شومبر واقع ما نعرف واحد 60 شومبر داخل ولا جو سي با فيه دي ديبوندونس فيه الدار تاع الاساس فيه المهم 300 هكتار. الناس اللي تفهم واش معناتها 300 هكتار شيماتيزي دون فوتر تيت 300 هكتار دو فيردور وقصر هيستوريك كلاسي هيستوريك في فرنسا مغلوق حبابنا. ما صاري فيه والو داخل لو فيد سيديرال ستادير لي فري دو غاردياناج انويل واحد 70 80 الف اورو كل عام حسب الاستقلال يومنا هنا وحنا نخلصوا عساس يدور داخل. الترميم صرفنا عليه الترميم جو كخوا 180,000 euros en 2007. Imaginez-vous 180,000 euros وهذاك القصر 7000 متر كاري ب 300 هكتار رزق جزائري. سيتادير تقدر تغلق سور تبني سور اوتور ودير الاعلام وباستا يعني تقدر ترجعوا مام يعني اون انكس تاع القنصليه تاعك دير ما حبيت لداخل الجيريان رزقك تيريتوار الجيريان داخل. لو فيد سيديرال خاوتي تالمون لو فيد سيديرال حتى اون اسوسياسيون تاع القدوم السود تاع لي بيان نوار واش يديروا تو لي ويكاند و تري سوفون يديروا تما يروحوا تما واش يديروا ينقيو يعني كيما يقول لكم يغاماس لي بوبيل يتهلاو في هذوك الشجر تاع الزيتون هذوك لي زاربر ايزيساي دو بلونتي دي زاربر وعلاه باش يثبتوا الوجود تاعهم تما باسكو هبلوا قال لك هذا الشيء هذا ابارتيان لا كاس دي روتريت الجيريان قبل الاستقلال. لا كاس دي روتريت الجيريان قبل الاستقلال نهار اللي دينا الاستقلال لا كاس دي روتريت الجيريان ولات لا كاس دي لا سيتي لا كاس دي روتريت فرونسيز اون الجيري. كي دينا الاستقلال ولات لا كاس دي روتريت الجيريان سادير دات لي بيان هادو الارزاق هادو داتهم ولاو تاعها. ايماجينيفو هبلوا قال لك هذيك لا كاس دي روتريت كانت تاعنا وكيفاش ليغالمون الجزائر دات 300 هكتار في لاكوت دازور بقصر فيه 7000 متر كاري لداخل 7000 وقيل لوتيل شيراتون في الجو ما فيش 7000 متر كاري لداخل. داكوغ سي انورم خاوتي. واش يديروا ساكنين تما
ساكنين تما ورافعين قضيه على القنصليه الجزائريه باسكو كاين واحد القانون فرنسي يقول اذا ما خفتش نكذب جو مغابيل بلو يعني لي بوتي و لي دات بريسيزيمون يقول لك اذا عندك ان بيان بوندون 20 ans ما يصرا فيه والو لداخل ولا بوندون 30 ans عندك مده المهم عندك مده معينه ما يصرا فيه والو اوكين اكتيفيتي هيومان لداخل ويجوا ناس واحد اخرين يعطيو له اون اوتر في سورتو لي بيان هيستوريك يعطيو له اون في يلوي دون اون في يقدروا يطلبوا باش يسترجعوه هذاك لو بيان هذاك وعلى هما تو لي ويكاند يسون لابا فيزيبل عندهم ميم اون باج فيسبوك وعندهم دايرين un site internet وتشوفوا سي vous tapez le château du Julan à côté de Marseille تلقاو غير القدم السود هما اللي مانيميين الحاله باش يكون عندهم دي دات نهار اللي وقفوا ديفون جوج قال روغاردي مسيو الجوج عندنا حنا 20 سنه ملي عندنا ان سيت ورانا نقيو ونديروا دي زاكتيفيتي فيه الداخل صدير ادخل يا مبارك بحمارك القصر هذاك تحب تدخل نتايا في هذوك 300 هكتار تحب دير كومبينغ كومبي تجيب كارافان وتدخل داخل وكومبي في تيريتوار الجيري صا ماش حبيبنا دوك هذا القصر هذايا وعلاه ما نستعملوش كوم نعطيوه اون اسوسياسيون الجيريان هذا اسوسياسيون الخدمه تاعها وشنو هي بالضبط لا فونكسيون بروميير تاعها ابخي لا كرياسيون تاع الفيفي هذاك لو فيشي اللي كنتو تلقونه في القنصليات هذا اسوسياسيون في هذاك القصر دير تما لي كولوك ودير الاجتماعات مع الجاليه الجزائريه المؤهله جو بريسيز الكاليفيي ما يجوناش المعوجين هذوك اللي ما يصلحوا لوالو هذوك ماذا بهم يبعدونا داكوغ يديروا لنا لي تساع هاد دي ليو كيما هذا كاين 51 كاين قريب 60 قصر وغروس دومور مغلوقين في فرنسا هذه غير فرنسا داك بلا ما نحكي لكم على واش كاين في سويسرا واش كاين في المانيا واش كاين في هولندا واش كاين في بلدان اخرى في اسبانيا عندنا بارتو بصح بالاخص في فرنسا كاين قريب 60 قصر ودار دومور و غران ابارتمون كاين ميم دي تري تري غران ابارتمون في بوردو مغلوقين تاعنا كاين دي ميزون ايماجينيفو ديور كومبلي في ريجيون ليونيز دي شاتو دي دومين تلقى فيه 2 3 هكتار هكذا وقصر صغير الداخل مغلوق حتى لحقنا لدرجه وين ايماجينيفو لي كونسولا الجيريان ا ترافير لو تيريتوار فرونسي دايره دي زافير اون جوستيس حكمه دي زافوكا و دي زافير اون جوستيس بور ديلوجي دي سكواتور ولاو دي سكوات لي زوندروا هذوك ورانا نصرفوا دراهم على لي زافوكا كبار دي زافوكا ايماجينيو شحال من افير بالك كاين 29 افير بور دي سكوات لهاد لي زوندروا هادو يعني كي سون با يوتيليزي نخلصوا دي زافوكا باش يخرجوا يديروا دي بروسيدور يخرجوا لي سكواتور وهذا يخرج سكواتور واش دير تجي دير باروداج وتحكم دي بلونش وتسمر التواقي واش صار لداخل الفيد كاين غير طبات ولي سكواتور ولي طاق حشومه ولا غير حشومه ولا غير تبهدينا كيفاش بلاد هذه فرنسا هذه عندك بلوس دو 3 مليون دالجيريان فيها الداخل قلت لكم نصهم يصلح فور وعلاه ما تطلبش ما ديرش تو دوموند لهاد الجزائريين اللي عندهم لي كاباسيتي في القنصليات عندنا دكاتره عندنا ناس الله يبارك كابابل يديروا دي شوز هكذا دي روتريتي تلقاه ميدسان كان ميدسان روتريتي عنده لي كومبيتونس قال حبيبنا ديروا اون اسوسياسيون نعطوا لكم لا جيستيون تاع هذا القصر هذايا مثلا ولا لو بيان اوليو يقعد فيد وسكوات حاشاكم الفوحه داخل و سون رونتري دون لو ديتاي on vous fournit يعني نديروا quelques travaux d'embellissement داخل وديروا اسوسياسيون الجيريان باش ديروا دي ليان مع الجزائر باش الدراري كيما الاتراك ما نحكيكمش الاتراك في المانيا وهولندا ولي بيبا يعني وين يسون نومبرو سورتو في المانيا نحكيكم الاتراك في فرنسا الاتراك في فرنسا سي اون مينوريتي ماهمش ماجوريتي سي اون انفين مينوريتي قليله بالبزاف مي ولكن وين كاين الاتراك تلقاو شاك فيل ولا شاك فيلاج وين كاين اتراك تلقاو عنده اون اسوسياسيون تورك الداخل شاريين حيوط ولي جون تاعهم اوليو يتريني ويتعلموا حوايج ماشي ملاح يجوا لداخل تلقاو عندهم بابي فوت عندهم اون تيليفزيون عندهم كيما يقول لكم ان بوتي كافي هكذا اون بوتيت كافيت عندهم اون سال دو كور يعلموا لهم لا لونغ تاعهم يا دين الله هاد لي بيان لي 60 بيان مغلوقين عطيوهم دي اسوسياسيون الجيريان
اعطوهم لي زاسوسياسيون الجيريان يجوا الكشافه مش عارف جزائريه تجي من الجزائر تجي لهنايا ولا يروحوا لوطيل ولا عند الكشافه تقدروا ديروا مش عارف دي موفمون داخل الجيريان دي موفمون كيما يقول لكم ابوت جو سي با موا والله ما على بالي حتى الهضره تتلف الانسان. هاد 60 بيان رزقك ايماجينيفو يعني ما كان له الجزائري يكتبوا لي ميساج وي فرنسا ماشي فرنسا. في فرنسا رزقنا تاعنا 60 قصر ودار قد بالحمله رزقك. زرب ودخل داخل دير واش حبيت لداخل حوايجك كاع ولا حبيت تاعنا فيد. ولو ميور دي كات تلقى فيها دي سكواتور لداخل لي مارجينو هذوك بالكلاب حاشاكم لداخل. ماشي خير نعطيوهم فاتح هذوك الجزائريين جو سوي بيرسوادي بلي ميم كاين جزائريين كابابل هما يشرو دي بيدون بانتور ويعاودوا ينقيو ويخدموا دي روتريتي. كاين دي روتريتي الجيريان كانوا يخدموا في الباتيمون تري كوراجو ويحبوا البلاد. تشري لهم غير شويه صبيغه شويه ماتيريال ينحيو الحشيش هذاك الفاسد يزومبيليس لوندروا هذاك ويديروا اون اسوسياسيون تاع الجزائريين لداخل. مانيش عارف رجعوا جامع يا سيدي رجعوا مسجد دير اسوسياسيون جامع لداخل كيما يديروا لي ترك مسجد تاع الجزائر لداخل. باش ديروا حاجه ديروا سونتر دو فاكونس بور لي الجيريان ديفافوريزي. دير لهم دي ليد كوم ساكن دي دوش اون بوتيت كونتين هكذايا. وكي دير هاد سو تيب داسوسياسيون بور لي جون دي ديفافوريزي الحكومه الفرنسيه تعطيك دراهم تعطيك هي تمولك. سادير انت برك تو في اون اسوسياسيون ابيتمون لوكراتيف ولله في سبيل الله الاطفال الصغار هذوك مساكن اللي ما يشوفوش ما يروحوش فاكونس وما يشوفوش البحر كاع. Il y a beaucoup de choses qu'on peut faire, des colos d'Algériens, نقدروا نديروا des associations, des passerelles, نقدروا نديروا يعني même des endroits وين شغل باش نوروا une belle image للجزائر ونعرضوا des élus locaux في سويسرا في هولندا من في هاد لي شاتو هادو هاد لي زوندروا. On peut faire beaucoup de choses حبابنا. C'est dommage l'immobilisme و j'espère ان شاء الله j'espère que بوقادوم وتبون يلحقهم هذا الميساج هذا. وعلى ربي pourquoi pas donner une impulsion parce que هاد القصور وهاد لي بيان لي شارج نخلصوهم لي ترافو نخلصوهم وعندنا دي زافير اون جوستيس افيك دي ميليي دورو بار بيان باش نخرجوا دي سكواتور. وفرنسا ولي زوتوريتي لوكال في هاد لي فيلاج ولي فيل وين كاين هاد لي شاتو tous les ans يغوسبيت قال لك سي دي بيان هيستوريك راكم مهملينهم وعندنا دي زافير اون جوستيس كونتر ميم دي ميري داخل. دونك passons à l'acte. Faisons des passerelles بين الجزائريين الأكفاء والجزائر بلادهم الأم وهاد لي ليو هادو peuvent servir de passerelle. c'est-à-dire عندنا même des lieux نتاوعنا وين يورا با يعني يجي خبارجيه من الخارج يجي يسمعونا واش رانا نديرو يعني ليو الجيريان تقدر ميم تدخل بالباسبور ما عندكش باسبور ما تدخلش وديروا اجتماعات لداخل وخدموا وديروا une feuille de route pour التطور تاع بلادكم و on se donne la main باسكو هذا واش خصنا حنا. عندنا جزائريين اكفاء في الخارج عندنا جزائر كي دي بوزوان بصح لا مان طوندو هذيك سو توش با. هاد لي ليو هادو نقدروا نرجعوهم كوم دي ليو و لي مان هادو سو لي و لي جون شونج سيشونج لي كيما يقول لك لي زادريس ميل تاعهم لو نيميرو تيليفون يعني ان ليو ديشونج اي دو اون باسريل ديشونج بين الاكفاء والجزائر بلاد الام. D'accord, Khawti. Je vous dis à très bientôt. Wassalamu alaikum.